يستمر الحمل الطبيعي في العادة مدة تتراوح بين 40 أسبوعا قبل الولادة، ولكن في بعض الحالات قد تحدث الولادة في وقت مبكر، كأن تحدث في الشهر الثامن من الحمل مثلا، وبحيث تبدأ أعراض المخاض ويتوسع عنق الرحم قبل الدخول في الأسبوع 37 من الحمل، وهذا نتيجة لتقلصات وانقباضات الرحم. وعلى الرغم من إمكانية ولادة الطفل بعد الوصول إلى الأسبوع 24 من الحمل وبقائه على قيد الحياة، إلا أن الولادة المبكرة غالبا ما تحمل بعض المخاطر المتعلقة بنمو الطفل وصحته، مما يستدعي إدخال الطفل إلى وحدة رعاية طبية متخصصة بحديث الولادة. وتجدر الإشارة إلى أن 8 من بين كل 100 مولود حديث يولدون قبل الدخول في الأسبوع 37 من الحمل. وعادة ما يتمكن الأطباء من تأخير الولادة وتقديم بعض العلاجات للأم مثل السوائل والعلاجات الدوائية المرخية للرحم والأدوية المساعدة على إتمام تكون رئتي الجنين، بالإضافة إلى المضادات الحيوية، وذلك في حال الحاجة لها. وفي حال استمرار المخاض وعدم نجاح العلاج في تأخيره يتم التجهيز لعملية الولادة. وتكون أعراض الولادة المبكرة في الشهر الثامن من الحمل خفيفة ومتطورة بشكل تدريجي في البداية، كما ومن الممكن أن تكون مشابهة لأعراض الدورة الشهرية والحمل، مما قد يجعل تمييزها أمرا صعبا. ويقدر على الحامل في هذه الحالة الانتباه إلى أي تغير في الأعراض والعلامات أو شدتها، حيث إنها عادة ما تختلف بين كل حمل وآخر. وفيما يلي بيان لأبرز الأعراض والعلامات التي قد تسبق الولادة المبكرة في الشهر الثامن من الحمل. أولا، التشنجات، فقد تشعر الحامل بتشنجات مستمرة أو متقطعة في منطقة أسفل البطن مشابهة لتلك المصاحبة للدورة الشهرية. ثانيا، ألم في أسفل الظهر، فبالرغم من أن ألم الظهر هو عادة ما يكون من أعراض الحمل بشكل عام، إلا أن الألم السابق للمخاض المبكر عادة ما يبدأ بأسفل الظهر ومن ثم قد ينتشر إلى منطقة البطن، كما أن هذا الألم يبقى موجودا حتى عند محاولة المصابة تغيير وضعيتها. ثالثا، تشنجات البطن، ويقصد بها التشنجات والتقلصات في منطقة البطن والتي قد يصاحبها الإسهال في بعض الأحيان. وتجدر الإشارة إلى أن الإسهال من الممكن أن يؤدي إلى تفاقم تقلصات الرحم في حال استمراره. رابعا، الضغط على الحوض، حيث تشعر الحامل بزيادة الضغط في منطقة الحوض، وقد يوصف هذا العرض بالشعور بإمكانية سقوط الجنين أو بزيادة الشعور بالحاجة إلى التبرز دون وجود أي حركة معوية، كما وقد يرافقه زيادة الشعور في الحاجة إلى التبول. خامسا، الإفرازات المهبلية، فقد يسبق الولادة المبكرة تغيرات في طبيعة الإفرازات المهبلية أو تغير في لونها إلى اللون البني أو الوردي، بالإضافة إلى زيادة في إفرازها. خامسا، تقلصات الرحم، فمن الممكن أن تكون التقلصات في عضلات الرحم طبيعية خلال الحمل، إلا أن التغير في طبيعتها قد يكون علامة على الولادة المبكرة، كأن تشعر الحامل بأكثر من 5 تقلصات خلال ساعة واحدة، أو أن يفصل بين الشعور بالتقلصات فترة تقل عن 15 دقيقة. وتختلف أسباب الولادة في الشهر الثامن أو ما يعرف بالولادة المبكرة بشكل عام بين كل حالة وأخرى، فقد تؤدي بعض المشاكل الطبية إلى الولادة المبكرة، كما قد يكون السبب غير معروف في العديد من الحالات. ومن أكثر الحالات المؤدية للولادة المبكرة التمزق المبكر للأغشية ونزيف ما قبل الولادة، بالإضافة لاضطرابات ضغط الدم المصاحبة للحمل. وتجدر الإشارة إلى أن 25% من حالات الولادة المبكرة لا يتم تحديد سببها. وفيما يلي بيان لبعض من أهم العلامات وعوامل الخطورة التي قد تؤدي إلى الولادة المبكرة. أولا، الحمل المتعدد أو الحمل بتوأم. ثانيا، وجود اضطرابات في الرحم أو عنق الرحم. ثالثا، ولادة مبكرة سابقة. رابعا، العدوى المتكررة في الجهاز البولي. خامسا، النزيف المهبلي غير المبرر بعد الأسبوع 20 من الحمل. سادسا، الأمراض المزمنة مثل مرض الكلى وارتفاع ضغط الدم والسكر. سابعا، الوزن الزائد أو الوزن الأقل من الطبيعي قبل الحمل. ثامنا، أمراض تخثر الدم. تاسعا، عدم المباعدة بين كل حمل وآخر. عاشرا، التدخين وتناول الكحول والأدوية المخدرة غير المشروعة. وأخيرا، التوتر النفسي. وقد تؤدي الولادة المبكرة إلى زيادة خطورة إصابة الجنين بالعديد من الاضطرابات مثل ولادة الجنين بوزن أقل من الطبيعي واضطراب التنفس وقصور تطور أعضاء جسم الجنين بشكل طبيعي، بالإضافة إلى زيادة خطورة الإصابة باضطرابات سلوكية وتعلمية وزيادة خطر الإصابة بالنزيف داخل
داخل البطين، والذي قد يؤدي بدوره إلى إصابة الطفل باضطرابات في النمو العصبي مثل الشلل الدماغي. وفيما يلي بعض من النصائح التي قد تساعد على تعزيز الحمل الصحي والطبيعي للوقاية من تطور المضاعفات مثل الولادة المبكرة. أولا، الرعاية الطبية المستمرة، أي الالتزام بزيارات الطبيب خلال فترة الحمل، وهذا لمراقبة الجنين وصحة الحمل، كما ويجب التوجه للطبيب في حال ظهور أي أعراض أو علامات تستدعي القلق. ثانيا، اتباع حمية غذائية صحية، فقد بيّنت بعض الدراسات أن اتباع حمية غذائية غنية بالدهون غير المشبعة المتعددة تساهم في التقليل من خطر الولادة المبكرة، مثل تلك الدهون الموجودة في الجوز والحبوب والأسماك. ثالثا، المباعدة بين الأحمال، حيث ربطت الدراسات بين الولادة المبكرة وحدوث الحمل بعد الولادة السابقة بأقل من 6 أشهر. رابعا، الحيطة عند استخدام التقنيات المساعدة على الإنجاب، فتجدر الإشارة إلى ضرورة الحذر عند استخدام هذه التقنيات والانتباه إلى عدد الأجنة التي سوف يتم زراعتها، لما للحمل المتعدد من دور في زيادة خطر الولادة المبكرة. خامسا، تناول الأدوية الوقائية، فقد ينصح الطبيب بتناول الهيدروكسي بروجسترون إذا كانت الحامل قد عانت من ولادة مبكرة سابقا، وعادة ما يبدأ الطبيب بإعطاء الدواء أسبوعيا بداية بالمرحلة الثانية من الحمل وحتى الأسبوع 37.